خير سيدي، شو كان بده منك الضابط الفرنساوي؟ منين بده يجي الخير؟ من حارة الضبع؟ ليش شو في سيدي؟ روح روح على المضافة، جيب لي ابو شهاب لهون فورا. هلا سيدي؟ هلا لك بكره؟ سيدي الدنيا هلا صارت بعد نص ليل، واكيد هلا ابو شهاب بيكون صار له 3 ساعات نايم ببيته. قد ايه صار الساعة؟ سيدي هلا بتطلع الساعة تقريبا شي 1:30. لعما ضربه، يعني صار له 3 ساعات عم بهدل فيي؟ منو هاد سيدي؟ لك انت شو دخلك؟ انت مثل التالولة ما بتدحش حالك الا بأيدي الاراني، تضرب منك الو. لمين سيدي؟ مين ما كان يكون؟ انت شو فارقة معك؟ وهلا شو بتأمروا سيدي؟ هلا بنأمر نروح على بيتنا وننام لنا هالساعتين لبين ما يطلع الضوء، لانه من على كرة الصبح حضرته بده يكون مسروع قدام منه بالداخلية. اوف، ليش بقى سيدي؟ الظاهر ما كفته البهدل اللي بهدلني اياها، بده يكمل لي اياها على الريق.